حلوة. جبت تياب؟ طبعا حياتي، وانت ما تتعذبي بشيء، انا رح فوت علقهم، بعد نص ساعة بتوصل السوشي. ليلى انا بدي اهتم فيكي. راجع babes.